احتفلة الكويت اليوم بالذكرى الحادية عشر لتولي رمز التواضع سمو ولي العهد سمو الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ولاية العهد. سمو ولي العهد كان العضيد وكان الحكيم لسيدي صاحب السمو أمير البلاد الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه. لقد أثبت سموه للجميع من خلال إدارته الذي سطر الإنجازات بصمت وتحمل المسؤوليات بصدق، وهو المحب لوطنه المتواضع ذو التاريخ السياسي الكبير خدم به وطنه الكويت. ويعتبر اليوم سمو ولي العهد الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح من أبرز الشخصيات السياسية في تاريخ الكويت، وكلنا نتذكر أن الشيخ عبد الله السالم الصباح رحمه الله أبو الدستور قام بتعيين ولي العهد في عام 62 محافظا لحولي، ومن ثم عين وزيرا للداخلية ومن ثم وزيرا للدفاع، وكان له الدور الكبير في تطوير الأجهزة الأمنية. وكما هو متعارف عن ولي العهد بتواضعه فإنه أيضا حازم وحاسم في قراراته، وعندما كان على رأس وزارة الداخلية يحث رجال الأمن على تطبيق القانون على الجميع وبث الطمأنينة في نفوس أهل الكويت. يعتبر سمو ولي العهد من أحد رجال الدولة الكبار الذين ساهموا في تطوير الأجهزة الأمنية، حيث كان سموه خلفا للشيخ سعد العبدالله الصباح الأمير الوالد رحمه الله في توليه حقيبة وزارة الداخلية والدفاع. كلنا نتذكر اهتمام سمو ولي العهد في إنشاء إدارة للعقود الخارجية بوزارة الداخلية في ذلك الوقت، واهتم بإرسال الشباب الكويتي للدول الصناعية العسكرية الكبرى للتدريب على صيانة الطائرات والتدريب على أحدث الأسلحة واقتناء الأجهزة الحديثة وتدريب الجيش الكويتي عليها. وكل رجالات الكويت اليوم هنأوا سموه بمرور 11 عام على توليه ولاية العهد، والكل أكد على أخلاقه السامية وعطاء سموه الإنساني الذي لا ينقطع، ومعروف عن سموه بابتسامته الدائمة وتواضعه والتزامه الديني والتواصل الاجتماعي مع الجميع من أهل الكويت مع الصغير والكبير. نتذكر مقولة سموه العظيمة عندما قال سموه: أنا عضو في هذه الأسرة الكويتية الكبيرة، مشاغلها مشاغلي وهواجسها هواجسي وآمالها آمالي وأهدافها أهدافي. لا تسألني عن سر المحبة، ليست سرا بل هي عشق معلن. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يطول بعمره ويديم عليه لباس الصحة والعافية، وأن يحمي بلادنا من كل مكروه، وعسى الله يحفظ الكويت. قولوا آمين. بسم الذي نزل تبارك والأنفال وحده إله الكون رب البرية. الشعر ديوان العرب عبر الأجيال ويحفظ لنا تاريخ أمها أبية. واليوم يا شعري لك الحق تختال في سيرة اللي نارهم دوم حية. آل الصباح شيوخنا في وظلال، أهل الكرم والطيب وأهل الحمية. آل الصباح شيوخنا في وظلال، أهل الكرم والطيب وأهل الحمية. في ظل أبو ناصر عسى أيامه طوال ويبقى لنا قائد وحنا السرية. في ظل أبو ناصر عسى أيامه طوال ويبقى لنا قائد وحنا السرية. ولهان أبو فيصل على العهد ما زال، ولهان أبو فيصل على العهد ما زال. نواف الأحمد يلي يمين السخية في هالكرم والطيب في كل الأحوال. يعطي ولا عمره يهاب العطية، في هالكرم والطيب في كل الأحوال. يعطي ولا عمره يهاب العطية. رمز التواضع تنضرب فيها الأمثال، رمز التواضع تنضرب فيها الأمثال. مهما حكينا فيه يبقى شوية، نواف الأحمد عنه يحكى وينقال. نواف الأحمد عنه يحكى وينقال. نجم اللمع وسط السما بان ضي، والله لو تنطق حولي بالأقوال وتقول عن كل الأمور الخفية كان شهدت بالقول عن طيب الأفعال. أول محافظ بان فعله علي. مهما كتبت وقلت عن سمح الإقبال، مهما كتبت وقلت عن سمح الإقبال، محال
تكفي حروفي الأبجدية، هذا أبو فيصل سيدي طيب الفال، العطف والرحمة بشخصه سجية، هذا أبو فيصل سيدي طيب الفال، العطف والرحمة بشخصه سجية، ريف الأرامل والمساكين الأطفال اللي خذوا من جور الأيام كيه، من جاه لو همه على كتفه جبال، من جاه لو همه على كتفه جبال، فعله علاج للحظوظ الردية، هذا أبو فيصل طيبته مالها مثال، هذا أبو فيصل طيبته مالها مثال، هذا الصحيح وربي شاهد علي، ثابت على مبداه الأول ولا مال، ما هزته كل الرياح العتية، ثابت على مبداه الأول ولا مال، ما هزته كل الرياح العتية، سيدي نواف يا طيب الفال، جيناك ولك منا سلام وتحية، حنا عيالك يا أبو فيصل ولا زال نحفظ ولاكم لين يوم المنية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم عليه الصحة والعافية ويطول بعمره. نبدأ.